جماعة مستحيل، مستحيل يا جماعة، أنا بحلم، نحن بحلم، أنتم بحلم. لا يا جماعة، ويليامز إلى برشلونة، تيك تاك ويليامز إلى برشلونة. ممكن ما تصدقوا بس أنا عم لكم صدقوا، صدقوا يا جماعة إنه كتير قريب من برشلونة. أول شيء طلع خبر من الموثوق، كارلوس مونفورتيكو اجتمع مع وكيل أعماله لويليامز مرتين اليوم. ويليامز يفضل برشلونة على الجميع، ومن بعدها فابريزيو نزل الخبر إنه مزبوط. وهلا لامين يامال عم ينزل story مع ويليامز، عم ينزل story مع ويليامز يا جماعة. يا ساتر يا ساتر يا جماعة، خلص شكلها بتصير، شكلها بتصير. عم تتخيلوا ثنائية لامين يامال وويليامز؟ هيدي الثنائية اللي بإسبانيا حتصير ببرشلونة. يا ساتر يا جماعة يا ساتر. يعني لامين يامال وويليامز من بعد ما رقصوا على راس كل المنتخبات، هلا بدهم يرقصوا على راس كل الأندية وأولهم ريال مدريد. غير إنه عم تتخيلوا ثنائية لامين يامال وويليامز، عم تتخيلوا بالدي وويليامز على نفس الجهة؟ Fudeu, أرنولد pisada سلم لي. Fudeu, tomou.